يمك يمك. شكرا عيني. يلا محمد استعجل، ترى تاخرنا على القطار. خويا ما وصيك بعد بجهال، دير بالك عليهم خويا. بيك محمد يا جهال، احنا مو راح نسافر سوا. ها خوش ابو التاكسي خويا دير بالك على جهالي. يا ابو التاكسي التشبيك، وين يعرف جهالك؟ لا مو انا جهالي يفترون بالشارع. يلا الله وياك ابو خوتي، الله الله وياكم. انت جاي تودع من؟ لا ماكو احد بالسير، جاي دور المسافر. يا معود مو تاخرنا. يلا اقول لك هو هنا هذا القطار هنا. اي هنا هذا القطار غنوا بيه في مالا يا مسافرين. هو هذا القطار في فضلي. مالا ما فضلي. اخويا يا ولد رحم الله والديك، منين يصعدون لدبي؟ يا معود يا دبي طارح لبغداد. ها بغداد. خوش الله وياك. جاب دبي بالنص. مرتفيك. بس اقول لك شو هذا القطار ابيض مو نفس ذاك القطار. يا قطار الغنوا بيه في مالا. اقول لك يا والله مسافرين. موتتني بصوتك هذا. شوف هو هذا نفس القطار، بس هذاك الاخضر القديم غيروه، هسه هذا الجديد الابيض. ها هذا القطار اللي غنوا بيه رحلة قطار العمر إيه. ايامنا اللي تمر. والله هو. اي كان اكو 3 بنات بالاغنيه ترسل ماي من الشط. اي صحيح. وين شو ما هن؟ اقول لك البنات؟ تعال انت جاي سافر لو تزحف. عادي زحف سفري. اقول لك هذا القطار طويل كان مو شيء فاتحين كفتها، ذاك القطار اقصر. يا قطار الغنوا بيه في مالا يا مسافر. ترى موتتني بصوتك هذا. يلا شوف هذيك العربه مال منام حجزنا بها. يلا حاجنا منام. زين اقول لك الشيخ علينا لو عليهم. ولك تعال. يلا يلا اخويا يلا محمد يلا بسرعه. اركب يا يلا راح يمشي القطار. اركب خويا، اوقف جنطتي. ولك هاي وراك طايحه. كل شباب اصعد اخوي اصعد، اصعد اخوي اصعد. يلا هاكم الله وياك. وين؟ انقذوني انقذوني. يلا اخوي يلا. يلا وين غرفه الدواء؟ اوقف انا اقعد على الجامع، اقعد على الجامع انا. يلا فضله. يلا حلوه هاي حلوه خوش دوشقه دوشمه. بس انا اقول لك شنو هاي صغيره، احنا لو مسافرين بغرفتنا مال البيت احسن. هسه شلونها عاد غرفتك ام التايرات؟ غرفته مال البيت. بس شنو انا اقول لك هنا الجامع اشرد تخبل، هاي زخرفه جامع اشرد. وقف يا زغرفه. هذا تخريب. شوف هذا القطار اكو بعض المناطق من يعبر عليها مع الاسف يشمرون عليه طابوق. ليش هو مقبط زرازير؟ يا زرازير مع الاسف اكو بعض ضعاف النفوس من يعبر القطار يشمرون عليه طابوق. ليش؟ هذا ملك عام للناس، يعني فايدني وفايدك وفايد هواي ناس. ليش هذا التخريب؟ ما تقولوا لي ليش؟ انا اقول لك هي شنو الناس شافته قطار حلو وجديد، هو مو مثل ذاك القطار. يا قطار الغنوا بي في ملايم. اقول لك ترى موتتني. شوف انا راح اعوفك وراح اعوف السفر واخذ جنطتي واركب لي بسياره هواي احسن. موتتني. طبعا يغار من صوتي، يغار من صوتي. في ملايم مسافرين. ايات